السلام عليكم البنات، معكم ايمان كاطو. هاد النهار غادي نوريكم طريقه تزيين هاد الكيك هذا نتاع الرجال. هنا كما كتشوفوا معايا الكاطو درتو ليلة قبل وليسيتو ليلة قبل ولا غد ليه جبدتو. درت هنايا الشوكولا بيضاء اللي كنزيد لها شوية نتاع الزيت نباتيه، ودرت لها ال colorant alimentaire. البنات les colorants انا كنشريهم soit تشريو من المحلات التجارية، soit انا كن commander soit من Planète Gâteau soit من AliExpress. صافي كنبقى نكب هكا وكندير داك السطح من الفوق، كنليسيه مزيان وكنقبض الشوكولا كنديرها في هذا ال moule تاع السيليكون باش يعطيني هذوك ال motif نتاع الشوكولا les tablettes. وكديك الكريمة اللي كتبقى لي كنزين بها من الفوق، كندير هكا des rosaces. والله البنات تزيين الكيك راه ساهل، خصكم غير تديروا راسكم فيه وديروها كحرفه تعاونوا بها راسكم، ولا واخا غير تشريو بها ديروا بها العيد ميلاد لولادكم. صافي كنبقى نحطهم هكا وكنلون، كندير لون اخر باش يكاسي لي هذاك اللون، وصافي كتزوقوا بها بهذا الشكل. الا عجبكم البنات الفيديو ديالي ما تنساونيش ب les likes، abonner وال partage. وكندير هكا هذاك العقيق هكا جاي طويل والسكر هكا من الفوق هكاك ملون، نتوما اللي متوفر عندكم. وهذوك الحجيرات هذوك الذهبيين جبتهم من المغرب البنات. هذوك العقيقات الطوال هذوك شريتهم Planète Gâteau. صافي ودرت هذاك ال happy birthday حتى هما كومونديتهم من AliExpress. وهذا هو الشكل الكاطو نتاعي، نتمنى يكون عجبكم. كانت معكم ايمان كاطو، à la prochaine fois، بسلام عليكم.